كتاب الله كتاب الله كتاب الله كتاب الله كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأسأل الله عز وجل أن يجعل عملنا كله خالصا لوجهه الكريم، وأن لا يجعل لأحد سواه فيه شيئا، وأن يرزقنا صدق النية وإخلاص العمل. أيها الإخوة الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناك يا إخواني بعض المفاهيم التي كنت أتصور أن تكون مسلمة وواضحة، ومع ذلك عندما فوجئت بأنها ليست مسلمة تماما وإنما هي محل نقاش، تناولتها من قبل وكنت أتصور أنها لا تحتاج إلى تكرار، ولكن الذي فاجأني هي أنني وجدت أن بعض هذه المفاهيم لم يسمعها أحد، أو يعني بعض الناس، طبعا مش لم يسمعها أحد على الإطلاق، يعني هناك من لم يسمعها، وأعتب على من لم يسمعها لأنها تضمنت ردودا على أمور كثيرة جدا من الأمور المطروحة حاليا. لو أنه استمع إليها، ولو أنه أنعم فيها النظر، ولو أنه استفاض في دراستها، ربما أغنانا كثيرا عن أن نتكلم دائما من جديد، لأن الأمر إحنا مش بنذكر بشيء سابق، لا، ده هو لم يسمعها برغم أننا تناولناها مرارا وتكرارا. لهذا أنا اليوم مضطر إلى شيء من التكرار مباشرة، يعني شيء أكرره مباشرة، وهو أن قدر الله إذا جاء، القدر إذا جاء لابد أن يستلمه المسلم وأن يغتنم فرصته. يعني إيه الكلام ده؟ إحنا زمان كنا بنقول كلام فضلنا يجي 20 25 30 سنة نكرره لم يتغير أبدا، وهو أن النتيجة التي يصل إليها العمل من أجل مثلا إقامة دولة، من أجل بيبقى اجتماع عمل مع قدر. لازم العنصرين دول، عمل مع قدر. العمل لوحده ما بيوصلش للنتيجة، والقدر إنما يأتي لأمة عاملة. ولذلك احنا لما قلنا الذين ينتظرون المهدي المنتظر هم غفلوا عن أنه منتظر يعني هناك من ينتظره، هناك فعل انتظار. الانتظار ده مش يعني مش واحد جاي ومحدش واخد باله، لا، ده جاي والناس منتظراه، فهو مهدي منتظر، يعني انتظره الناس أو ينتظره الناس. فعل الانتظار ده من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من توفي قضى نحبه، ومنهم من ينتظر، يعني يقوم بعمل اسمه الانتظار. نفس الكلام، إن أنا منتظر. يعني إيه منتظر برضو؟ معلش عشان يبقى الكلام سهل. افرض إن أنا ابني جاي من السفر بكرة الظهر، فانتظاري له معناه إن أنا بعمل له أكل، معناه إن أنا بوضب له سريره، معناه إني بجيب سيارة هتجيبه من المطار، معناه إن أنا بشوف مين اللي هينتظره هناك، معناه بعرف رقم رحلة الطيران، معناها أعرف رقم صالة الوصول. دي أفعال الانتظار. إنما لو هو جاي بكرة وأنا مش منتظره،
ممكن يأتي فلا يكون هناك لا طعام معد ولا حاجة خالص. الانتظار عمل، وأن يبعث الله عز وجل آيات آخر الزمان قدر. كويس جدا، يبقى اجتماع عمل مع قدر. نفس الحكاية حصلت عندما النبي عليه الصلاة والسلام أقام الدولة الإسلامية. أقام الدولة الإسلامية عمل مع قدر، مظبوط ولا لأ؟ في مكة شغل ليل ونهار، دعوة، مرة جهر، مرة سر، مرة بعزومة يعزم قرايبه وأهله عشيرته الأقربين، مرة وهكذا، إلى أن يتمكن في نهاية هذه الأعمال من أنه هو ينجح. فوجئنا في نهاية الأعمال أنه ما بينجحش، حصل سد. اللي كانوا معاه بيساعدوه أبو طالب مات، خديجة ماتت، الدعوة أصبح خلاص الناس أسلمت، وتوقف المعدل اللي يخلي الناس تدخل في الإسلام، بدأ يضعف جدا وبقى عدد قليل جدا وضعيف جدا. فجأة طبعا هو لما وجد ذلك النبي عليه الصلاة والسلام بدأ يعمل أعمال تانية، بدأ يروح الطائف فيضربوه ويمنعوه من الدعوة ويرجع بدون استجابة. بدأ يتعرض للقبائل في السوق في موسم الحج، يروح لدول ودول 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 يرفضوا. وفجأة بعد ما تسدت الأبواب نبت القدر. واخدين بالكم ازاي نبت القدر؟ أنبت إن في شوية شباب من بلد اسمها يثرب قالوا والله ده احنا قرايبنا متخانقين، عيلة الأوس ضربة في عيلة الخزرج مدبحين بعض، يمكن ربنا سبحانه وتعالى يجمعهم عليك أنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وتنتهي محنة أهل يثرب. وهنا نبت قدر غريب جدا، قدر يعني عجيب الشأن، إن ناس استجابت. الاستجابة دي جعلت يثرب دارا للإيمان. يبقى في عمل وبعدين في استجابة قدر. السؤال: عندما قامت دولة الإسلام لأول مرة، هل يا ترى قيامها أدى بأصحابها إلى إنه لما تيجي الفرصة إن هم يقولوا لا بلاش دلوقتي، يعني خلاص تهيأت يثرب، هل يا ترى قالوا لا ما ينفعش، ولا اللي حصل أنهم عندما وجدوا الفرصة اغتنموها؟ عشان كده في قضية أصولية احنا واقعين في أزمة بسببها، أزمة كبيرة، غلطة فادحة، مش فاهمين احنا ايه اللي مش فاهمينه. احنا مش فاهمين انه القضية الأصولية اللي احنا واقعين فيها انه المسألة مش المصالح والمفاسد. المصالح والمفاسد دي مش هي القضية المطروحة خالص. عشان تقيم دولة، عشان تخوض غمار معركة انتخابية، علشان تمسك رئاسة دولة، علشان تمسك أغلبية برلمانية، علشان تقيم دولة، علشان مش المصالح والمفاسد. المصالح والمفاسد دي أنا لما أكون والله داخل مثلا، ده مجرد مثال يعني، لما أكون داخل مسألة اختيارية أو ما أشوف المصالح والمفاسد. إنما لما أبقى داخل موضوع أمر تكليف فريضة، تبقى المسألة مش مصالح ومفاسد، تبقى المسألة لها اسم تاني. إيه هو الاسم التاني؟ اسمها حد الاستطاعة. هل أنا أستطيع ولا ما أستطيعش؟ فكون إن أنا أسيب قضية المصالح، قضية حد الاستطاعة اللي هي القضية الأصولية المطروحة، وأمسك في قضية تانية اللي هي المصالح والمفاسد، أنا ما خدتش بالي، لم أنتبه اسمه إيه الباب الأصولي المطروح في المسألة، لأن في فريضة. ولذلك أنا عايز أضرب لكم مثل يوضح لكم الموضوع ده. نفترض إن أنا الآن مكلف أصلي الظهر إذن خلاص وهيخرج الوقت، العصر هيخرج الوقت، المغرب هيخرج الوقت. أنا مكلف أعمل إيه؟ مكلف أصلي. هل ينفع الواحد
يقيس المسألة ساعتها بغير هل هو يقدر يصلي ولا لا، ويقدر يصلي ازاي ويقف، لا خلاص هو مكلف. إنما هو إمتى يقيس مصالح والمفاسد؟ أما تبقى المسألة اختيارية. يعني اختيارية زي إيه؟ أضرب لك برضو مثل وخلينا إيه على الراحة خالص. الوقت بكرة 1 رمضان وجالي قريبي، وقريبي ده مسيحي يهودي مش مسلم خالص، وجاه أقدر أقول والله أنا أفطر علشان أغديه؟ لا ما ينفعش، لأن دي فريضة وأنا مستطيع الصيام. إنما لو جالي في يوم آخر يوم صيام نافلة فإنني أستطيع أن أفطر، بل تكون السنة إني أضيفه، ويكون هذا أقرب فيما أعلمه، يعني أقرب إلى التقوى إني أضيف ضيفي. عشان كده إحنا لازم نفرق بين حد الاستطاعة ده عند التكليف وعند الأمر وعند الفريضة، وما بين المصالح والمفاسد دي عندما يكون الاختيارات بين موضوعين. الاضطرار هنا، الاضطرار هو اللي يخليني أقول أنا مش مستطيع. إنما لو مستطيع بقى فعلا ينفع وأنا مستطيع، خلاص أنا تبين إني مستطيع، أقدر أرشح واحد يخش يبقى في البرلمان، وواحد تاني في الرئاسة، وواحد ثالث في كده، عندي استطاعة. هل أقدر أقول سأترك القيام بالأمر، سأترك القيام بالفريضة، سأترك القيام لأنه فريضة ولا لأ؟ مش انتوا عارفين إنه نصب الإمام فريضة؟ مش انتوا عارفين إنه إقامة الشرع فريضة؟ مش انتوا عارفين أن الحكم بما أنزل الله فريضة؟ مش انتوا عارفين إنه فريضة مش مسألة مستوية الطرفين، فريضة يعني. فما دامت فريضة أدي نمرة 1، وعندي الاستطاعة أدي نمرة 2، يبقى إذن اللي يمنعني منها مش المصالح والمفاسد، إن الاستطاعة تكون غير متحققة. طب الاستطاعة متحققة بس في مخاوف. شايف إزاي التفكير؟ خلي بالك، ورد هذا في القرآن. المسلمين لما رجعوا مكة فتحوها وجدوا إن عندهم بلد جديدة، مجتمع جديد، وهم لسه هيبتدوا يقولوا يا هادي يقيموا الشرع ولا ما يقيموهوش، يتولوا حكم البلد ولا يسيبوها لأهلها. خافوا من إيه؟ قالوا أصل خلي بالك لو ما نجحش المنهج الإسلامي في الحكم ده هيؤخر الدعوة الإسلامية وهيقولوا المسلمين ما نجحوش. فنزل القرآن يقول لهم إذا كنتم خايفين وإن خفتم عيلة، إذا خفتم فقرا شديدا وعوزا شديدا يصل إلى درجة أن تصيروا عالة على غيركم فما تخافوش، فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. يعني إيه إن شاء؟ يعني بقت المسألة رهن بمشيئة الله لا بما تخافون، لا بالمخاوف. فراحوا واخدين المخاوف كده ورمينها، وحكموا البلد المفتوحة، وحكموا بشرع الله برغم وجود المخاوف من ألا ينجح منهج الحكم ويأخر الدعوة الإسلامية والناس يقولوا ما نجحش. ما أقدرش أنا النهاردة أألف تأليفة منفلتة من هذا القيد، لازم أفكر فيه كده. طيب الحاجة الثانية إنه لما بيجي يجد إنه هناك مخاوف أخرى من أنواع أخرى، زي مثلا إيه؟ الهجرة. ما هو أنا عندي مجتمع يثرب، أصبحت الدولة موجودة، أصبح هناك أرض أستطيع أن أقيم عليها الدولة. قاموا الناس خافوا، قالوا لا مش هينفع، هنهاجر إزاي؟ مش كان في مخاوف ولا ما فيش؟ أولا المدينة الاقتصاد فيها في إيد اليهود، الاقتصاد في المدينة اللي أنا رايح فيه أقيم فيها دولة إسلامية، اقتصادها في إيد اليهود، أسواق بني قريظة، أسواق بني النضير، أسواق بني قينقاع. طيب عدديا سكانيا الأغلبية كفار، أغلبية أهل المدينة الإسلام دخل كل بيت، اللي هي كلمة
فلم يبق بيت من بيوت المدينة أو من بيوت يثرب أو من بيوت الأنصار لم يدخل فيه الإسلام، يعني بقى فيه واحد مسلم. إنما لا تزال الأغلبية في يثرب أغلبية غير مسلم، أغلبية كافر. يبقى الناحية الاقتصادية والناحية السكانية. الناحية الثالثة القوى المؤثرة في المجتمع، الفصائل، الملأ، التيارات، المؤثرين، الإعلاميين، دول كانوا على رأسهم عبد الله بن أبي كافر، وكان هيبقى هو مالك المدينة ولسه كافر وما أسلمش ولا يزال منافق. يعني الملأ ضدي وفضل كافر، حتى ما أعلنش الإسلام، أعلنه بعد كده، إنما فضل ما أعلنش. وكان في مخاوف تانية، إن قريش بعتت ناس ورا الرسول عليه الصلاة والسلام يقتلوا جوه المدينة، يقتلوا، وبعتوا ناس تانيين يكلموا أهل المدينة إنه أنتم مدخلين محمد ليه عندكم، خدوا هدايا وخدوا فلوس ورجعوه لنا مرة تانية، رجعوه لنا، ادوه لنا، احنا عايزين نقتله، ده خرج، دول خرجوا علينا واحنا عايزين مكة تستقر. يبقى إذا تكرر مرارا وتكرارا إن في 3-4 مخاوف: اقتصادية، سكانية، الملأ كل يعني مخاوف مليانة، الحراسة، الأمن، الانفلات الأمني. الراجل وصل إلى النبي عليه الصلاة والسلام ده لغاية بيته، وفي اليوم اللي ما كانش فيه واحد، الصحابة تعبوا من الحراسة ليل ونهار على فجاج المدينة وعلى الرسول عليه الصلاة والسلام، لدرجة إنه في يوم ما كانش فيه واحد فقال: يا ليت رجلا صالحا من أصحابي يحرسني الليلة. شايف المخاوف قد إيه؟ هل قال أحد، طلعت كلمة واحدة في هذا الوقت تقول لا ما ينفعش؟ ولا هم يعلمون أننا نتكلم عن الفريضة وبالتالي حد الاستطاعة؟ ولذلك لما قالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا لم مرضيش يعتمد المخاوف دي، وقال: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم؟ مش في يوم من الأيام كان في تخطف وجعلكم آمنين؟ خايفين، كل ما يخافوا من حاجة. القرآن: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، قال لهم ما تخافوش، فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني نزع يعني عايز أقول، ما هو في فرق بين الفكر المنفلت من قيد الشرع وبين الفكر الذي يتقيد بالشرع. الفكر الذي يتقيد بالشرع يقول: أنا بتساءل سؤال، أنا في مقام مصالح ومفاسد، لأن عندي الناحيتين يجوز لي أيوة ولا، فأنا بختار أيوة ولا لا طبقا للمصالح والمفاسد، ولا أنا في أكيف القضية على أنها فريضة، وفي حالة كونها فريضة فأنا ملتزم بالطاعة وما بطرحش قضية المصالح والمفاسد، أنا بطرح قضية الاستطاعة. بس في حد ممكن يقول لي حاجة تانية بقى عشان تعرفوا تمشي ازاي، يقول لك: طيب ما هو في استطاعة بس سيجر هذا مصيبة. فأنا قلت له إن المصيبة ليست منكرا أشد، لا، ده مصيبة معناها مخاوف، مش منكر أشد، في فرق برضو. هذا لازم نضعه في الحسبان، أن لما أراد سيدنا عبد الله بن رواحة وهم داخلين في الجيش في غزوة مؤتة، قالوا: احنا هندخل نموت. قال لهم: إن الذي تخافون منه هو الذي ترجونه. ودخلوا بناء على هذا. هو كان يقدر يرجع، دي مش قضية فيها فريضة، دي خلاص، دي مسألة مختلفة. ومع ذلك نظروا في مسألة ما هو الشيء اللي هو يمثل مخاوف، ووجدوا أن هذه المخاوف ليست مما يعتد به وليست مما يعتبر، لأنها مش منكر أشد، لا، دي مخاوف دنيوية، ونحن
يعني مخيرون في أنه مثل هذه المخاوف نتجاوزها ولا نهتم بها ونمضي برغم هذا. عشان كده يا إخواني احنا عندنا مصيبة كبيرة جدا. البلاد العربية حصلت فيها ثورات 4 لغاية دلوقتي نجحت في إزاحة الرئيس الظالم الطاغية المتسلط. تونس شالت زين عابدين بن علي، مصر شالت حسني مبارك، اليمن شالت علي عبد الله صالح، ليبيا شالت معمر القذافي. فلما يجي الشعب بعد أن يزيل الطغيان يريد أن يستلم أموره تقوم تجد إيه؟ تجد إنه في كل مكان من البلاد ال4 تطلع نفس الفكرة هياها، عشان تعرف إنها فكرة تسوق بلؤم عن طريق المخابرات والأجهزة العالمية. هنا لازم نعمل دستور توافقي ومرشح توافقي وحال توافقي. فين الكلام ده؟ في مصر. وفين الكلام ده؟ في اليمن. وفين الكلام ده؟ في تونس. وفين الكلام اللي بدأ ينبت ده ويسوق له وصوته يرتفع تدريجيا في ليبيا؟ الله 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 الله. يبقى دي إذن خطة لالتهام وإحباط وابتلاع نتائج ما فيش حد يمسك في يده شيء أبدا. ومن عجيب الأمر إنه هذه الأمم بمجرد ما ينتهي 2-3 اللي جايين دول وتنتهي فرصة إنها ممكن تملك أمرها بأيديها، أصبحت مجموعة محكومة، أصبحوا محكومين والحاكم هو الذي يفرض عليه وتنتهي القضية. يقوم يطلع واحد يقول لك خلي بالك احنا بس لو خدنا 2-3 هنتقوى أكتر نقدر نعمل. غير صحيح. أقول لك غير صحيح ليه؟ لأن مجرد رضاء القوى العالمية والقوى الداخلية مجرد أنها رضيت عن الطريقة دي يبقى معناها أن عارفة أن دي الطريقة اللي مش هتخلي الموضوع البلد تبقى بتاعت أهلها. مش ممكن. هو عارف أن ما دام الطريقة دي يبقى مش هيسيب لك 2-3. أنت متوهم بقى. أنت فاكر أنك هتعرف تشتغل 2-3 دول فتبقى أقوى بعد 2-3، وهو كمان هيشتغل. هو هيمسك في 2-3 دول هيعرف يخلص. ولذلك ما ينفعش انك تراهن على مستقبل وانت الان اقوى مما يمكن ان يؤول اليه الامر في المستقبل. انا كنت بدرس بعض القضايا الاقتصادية فوجدت الاتي. وجدت ان زراعة ارض سيناء لوحدها بس تؤدي انه في سنة واحدة، مش كلامي انا ده كليات الزراعة ومراكز الابحاث الزراعية، تؤدي الى حدوث اكتفاء ذاتي لمصر من الفول والعدس ومحصول ثالث بدون أي مشروعات ري إضافية على الوضع اللي هو موجود ده في سنة واحدة بس. سنة واحدة فقط. ونمرة 2 إنه الوضع مع السودان لو زرعنا كمية الأرض اللي السودان عرضاها علينا في سنة واحدة نعمل اكتفاء ذاتي من القمح لمصر. وإنه الله طب يبقى إذا أنا عندي طعام وشراب أستطيع في سنة واحدة أن أحدث اكتفاء ذاتي للبلد. إنما الخطر في إيه بقى؟ اسمع بقى كده. نشرت جريدة الأهرام من حوالي 4-5 أيام إن وزير الزراعة الحالي ألغى قرار وزير الزراعة السابق اللي هو كان بعد الثورة بقى الناس عايزة إصلاح الأمور، راحوا مطلعين قرار بأنه عشان زراعة السودان وتحقيق الاكتفاء الذاتي. الناس بقى نامت شوية لسه ما لحقناش. الوزير الجديد راح لاغي القرار ونشر في الأهرام جريدة الحكومة 12 في الأهرام هذا الكلام إن القرار الماضي ألغي. الله، وإحنا لسه كده من الأول. عشان كده ما تقوليش لما هنستنى 2-3 الوضع هيتحسن. ده احنا في قمة الخطر. اسمعوا كده. من شوية شهور انتوا عارفين الطيران الإسرائيلي أتى المصريين في أرض سيناء والدنيا ولعت. المصريين اللي قتلوا في أرض سيناء
والتحقيق، ولازم مصر تشترك في التحقيق وما ينفعش يبقى مع إسرائيل، صح ولا لأ؟ طب نسينا الكلام ده، الناس نسيته شوية. فين التحقيق؟ حد بيسمع عن التحقيق؟ حد سمع أي حاجة؟ حد بيسمع أن في مشكلة بين المصريين والإسرائيليين؟ حد بيسمع عن الوفد المصري اللي كان انتدب علشان يروح هناك في التحقيقات دي؟ حد سمع أن الإسرائيليين نفسهم ماشيين في التحقيقات؟ خلاص اتبلعت المسألة. من شوية وقت ضباط الشرطة ولعوا في مستندات اللي تكشف الفساد والعوار، ولعوا في مستندات مقرات مباحث أمن الدولة. فات شوية شهور، حد سمع التحقيق مع الوزير ده ولا مع أي حد ولا حاجة؟ بيستغفلوا الناس. نفس الحكاية، تعال شوف حسني مبارك قالوا هينقلوه مستشفى طورة. طيب كويس جدا، قالوا الكلام ده، راحوا في شهر إبريل اللي فات السنة اللي فاتت، من سنة إلا شهر ولا حاجة إلا شهرين، وعمل الطب الشرعي عمل معاينة للمستشفى أثبتت إنه مطلوب، وقالوا ما تستغرقش أكتر من شهر. وبعدين راحوا بعد سنة إلا الشهرين دول لقوا المستشفى لسه زي ما هي ومحتاجة تجهيز برضو. ليه؟ لأن الناس كانت نسيت. الله، يبقى إذا أنت لما أنا النهاردة هتنازل وأنا لسه واقف على رجلي، شعب واقف على رجله، شعب واقف على رجله بيستلم أمور وثورة قائمة، لما بتتلمس النهاردة إضرار بأي حق الناس بتتحرك. يعني لسه الناس حارسة لأمور، مفيش وضع قوة أكتر من كده. لما هتسيبه السنة وسنتين وثلاثة هيبقى ترويض لحد ما تعود مرة أخرى للضعف. ترجع له ازاي؟ واحد يتضرب في الشارع، ناس تتخانق مع بعض، تلويث سمعة ناس، إحداث فرقة بين ناس. إنما تعالى شوف بلد زي إيران، وانتوا عارفين إن إيران بيننا وبينها اختلاف عقائدي واختلاف مذهبي واختلاف سياسي، وعندها خطط وعندها إضرار بينا وعندنا. إنما أنا باخد النقطة دي، إيران كانت على حجر أمريكا، على الحجر، ومحبوبة لأمريكا، وكان شاه إيران يعني ده الشرطي الأمريكاني على حدود الاتحاد السوفيتي، وبتديله سلاح بكميات مهولة، وتحط صواريخ وقواعد صواريخ ومحطات صواريخ علشان هي محتاجة هذا المكان. لما قامت الثورة الإيرانية، لما الثورة الإيرانية هناك قامت، قيام الثورة الإيرانية هناك حول أمريكا من إنها بلد، حول إيران من إنها بلد مع أمريكا لأنها ضد أمريكا في الظاهر على الأقل. عارف إن الناس خافت ساعتها، قالوا طب ده احنا غذائنا بنستورده، كسائنا هدومنا بنستوردها، سلاحنا بنستورده، مفيش عندنا حاجة خالص نعملها. أمريكا هي الإله اللي عندنا، هي بابا وماما، هي كل شيء. ولكنهم صمدوا. عارف النتيجة النهاردة إيه؟ أن إيران عندها اكتفاء ذاتي تقريبا من السلاح، عندها تطور وتقدم في الجانب السينمائي. أنا أتحفظ على برغم وجود الخلاف العقائدي والمذهبي، يعني المسألة عشان بس ما حدش يتطرق لنقطة ثانية، إنما والتقابل حتى في المخطط للمنطقة وما إلى ذلك. إنما أنا بقول لك إن اللي بيقف على رجله بيلحق الفرصة. النهاردة تلاقي العالم يسرع في مرضاته. طب تركيا نفس الحكاية، سبحان الله. ولذلك اللي بيخاف ساعات تحس إن هو مش مدرك قوي الدنيا ماشية إزاي. يقول لك جايز يحاصرونا زي غزة. يحاصروك زي غزة إزاي يا أستاذ؟ إذا كانت غزة مش هم اللي كانوا أصلا محاصرينها، مش هم أساسا اللي كانوا محاصرينها، ده كانوا محاصرينها بيك، كانوا مخلين النظام المصري هو اللي بيحاصر غزة لحسابهم. ويوم ما النظام المصري سقط هم بسرعة لحقوا يجروا علشان يحاولوا يشوفوا ترتيبات بين حماس ومنظمة التحرير، لأن ما يقدروش يحاصروا غزة الصغيرة دي لوحدهم. النظام المصري هو اللي كان وكيل عنهم في محاصرتها. يبقى اللي ما كانش عارف يحاصر غزة إلا بالنظام المصري هيحاصر مصر 85 مليون؟ يقول لك ما انت عارف عملوا ايه في أفغانستان، ولا عملوا ايه في العراق، ولا عملوا ايه في الجزائر، ولا. فأجبناهم بوضوح، قلنا لهم يا اخوانا شوية تفكير.
الجزائر دي ضربوها بعيد، ما عملوا لها ثورة، دي بعيدة عن ايه؟ هقول لكم دلوقتي حالا بس اصبروا عليا. العراق بعيدة عن ايه برضه هقول لكم بس اصبروا شوية. افغانستان بعيدة عن ايه برضه هقول لكم بس اصبروا شوية. بعيدة عن ايه بقى البلاد دي كلها؟ بعيدة عن موقع مصر اللي هو على حدود الإسرائيليين. لو الشعب المصري حوصر أو وصلوا به إلى أي درجة من اليأس حتى، وبدأ من اليأس يحصل زي ما بعمل دلوقتي فجر خطوط الغاز، إسرائيل تبقى في منتهى الخطر. ولذلك هم بيطبطبوا على المصريين. المصريين لما بدأوا يلوحوا إن المعونة الأمريكية إحنا هنوقفها، فالناس قالت طب مش يعني نستغنى عن المعونة، هم اللي بيرجعوا. مش ممكن، هو لازم يطبطب على المصريين، لأن المصري لو طق من جنابه زي ما بيقولوا في التعبير الدارج، لو انفجر ينفجر في الإسرائيليين، وهم لا يستطيعون. ل 85 مليون يقدروا عليهم أعمال فدائية وأنفاق من تحت الأرض وكده، ولا يقدروا عليهم حتى اقتصاد إسرائيل، لأن اقتصاد إسرائيل عشان تعيش تاكل وتشرب الجزء الأكبر عندها إنها بتصدر عبر المياه المصرية إلى إفريقيا. سفنها ماشية في خليج العقبة وفي البحر الأحمر تودي بضائع لإفريقيا وتاخد فلوس وتكسب. لو وصلت المسألة إن المصريين حاسين بضغط أو حاسين بحصار ومتضايقين وبدأوا يتعرضوا للتجارة الإسرائيلية في البحر الأحمر وخليج العقبة، إسرائيل تتخنق. فلازم تطبطب على المصريين. احنا لازم نفهم صح، واحنا مش عايزين اكتر من ان يبقى معروف ده. فما دام معروف لا يمكن يحصر المصريين. يحصر مين؟ ده هو في حرب في النكسة في 67 لما وجد انه المية الإقليمية المصرية هتمنع السفن بتاعته، حارب مصر، راح مكتسح سيناء واحتل سيناء. لما وصل إلى قناة السويس ما عداش ليه يكمل احتلال مصر، ما يسقط البلد بقى يوصل للقاهرة. كان بينه وبين القاهرة 100 كيلو ولا حاجة ولا أقل كمان. إيه اللي خلاه ما يكملش؟ إنه سيناء فاضية يقدر ياخدها، إنما يخش بقى وبدل ما يبقى في مواجهة مع النظام اللي كان موجود ساعتها، والنظام يعني ماشية معاهم الأمور، يواجه الشعب، لا ما يقدرش. ولذلك إسرائيل برغم قوتها وقدرتها العسكرية، وبرغم أن الجيش المصري ساعتها دمر وكان مظلوم في هذا طبعا، وبرغم ما قدرتش تكمل احتلال مصر. ليه؟ لأن يقول لك لا، أنا أبقى في خلاف مع الحكومة المصرية، إنما أخش مع الشعب المصري مستحيل. عشان كده ما يقدروش يحصروا الشعب النهاردة. الشعب هيستخدم الأنفاق اللي كانت من غزة دي، اللي كان المصريين هم اللي هيعملوا مثل هذا. هتصبح كل شيء في مخاطر. ولذلك يا إخواني هي لحظة إما أن تغتنمها وإما أن تضيع أبدا. وسنة وسنتين وثلاثة كافيين بالترويج. انتوا شفتوا السنة اللي فاتت دي حصل لنا فيها ايه؟ كم مرة بنتشال ونتهبد سنة واحدة. والسنة اللي كنا فيها أقوى ما يكون طالعين من الثورة وواقفين على رجلينا، ومع ذلك شفتوا الأعمار والناس اللي حصدت. عشان كده احنا لا يمكن نخضع للزينة العقلية اللي بتتصور ان احنا نفلت اللحظة المؤثرة الفارقة. لا يمكن، مستحيل، وإلا نأثم إثما كبيرا. هذا الأمر لا يغني فيه مولا عن مولى. دي مسألة كل إنسان واضح اهو إنه السنة الجاية زي دلوقتي تكون مصيبة ما لم يستطع كل إنسان أن يقف هذه الوقفة. عشان كده أنا ذكرت من قبل إن البترول المصري اللي في الأرض، اللي الناس معتبرة إن البترول ده حاجة مهمة، البترول المصري طبقا لإجماع الخبراء والعلماء إنه هينتهي من الأرض إلا أن يشاء ربي شيئا، هينتهي من الأرض، ينضب، يخلص
في فترة لا تزيد على أقصى تقدير للعلماء عن 25 سنة مش هيبقى فيه بترول في مصر. أسيب إزاي منهم 5 سنين؟ 5 سنين أنا مش عارف إيه اللي بيحصل لدرجة إنه اكتشفوا إن في آبار بترول لا يعلم أين يذهبون فيها ببترولهم. أسيب خمس الفترة الاستراتيجية اللي فضلالي وأعتبر. وحاجة تانية، خزان المية الجوفية اللي موجود في الصحراء الغربية. يعني لو بلاد أفريقيا منعت المية عندي بتاعت مية النيل وعملت سد الألفية ومنعت المية وبقت فيه مشكلة بالمية، احنا دلوقتي فاردين صدرنا قوي وبنقول والله الحمد لله عندنا خزان مية جوفية ممكن نستفيد بيه في الصحراء الغربية. إلى أن نفاجأ بأن المشروعات المطروحة في مصر الآن كلها من النوع اللي بيحاول يشفط المية دي، يشفطها، ودي مية من النوع اللي لما يتاخد منها ما تتعوضش. أنا ماليش دعوة، ده مش موضوعي، ده موضوع العلماء هم اللي يقولوا كده. لكن بيتقال إنه راحوا بانيين قرى سياحية على طول طريق مصر اسكندرية الصحراوي، وبعدين على طريق الساحل الشمالي. القرى السياحية دي كل يوم بتشفط من مية، تملى حمامات السباحة وتفرغ وتملى وتفرغ وتملى وتفرغ. الله الله الله، ده انت بتخلص لي المخزون اللي مخليني يقف على رجلي ان عندي كوبايه ميه فاضله. يقول لك مهما كان يعني يا اخي حمامات السباحه تاخد قد ايه؟ فتفاجأ بان مشروع طالع، وانا لا اقصد انه مشروع حلو ولا وحش، ده لازم يدرس، دي مساله ثانيه، زي مشروع ممر التنميه او غيره، جايز يطلع احسن حاجه او اوحش حاجه، مش موضوعي. مشروع بيقول لك انا على طول الصحراء الغربية هاخد المية دي هسحبها سحب. طب ازاي استطيع اني اترك حتى تستنزف طاقات البلد وابقى انا قاعد مبسوط 24 قيراط والشعب يروض؟ النهاردة الذين قاموا بالاحداث 25 يناير وما بعدها كانوا مع بعض كلهم، بعد شوية ديكوا شفتوا بيضربوا بعض في الميادين. ايه اللي يحصل بعد شوية وبعد شوية؟ دي لحظات فاصلة، من لم يدركها وضاعت وانتهت لا يستطيع أن يأتي بها أبدا. ومن عجيب الأمر إنه كيف نلقى الله سبحانه وتعالى، كيف نلقى الله سبحانه وتعالى. مين في الدنيا قال إن شرطي عندما أختار أمير المؤمنين ولا أختار قائد الجيش ولا أختار السفير اللي عندي ولا أختار رجلي أن يكون مرضيا لعدوي؟ مين فين في الإسلام ده؟ أين في الإسلام أن يكون شرطي أن يكون رجلي مرضيا لعدوي، يرضي الداخل ويرضي الخارج؟ فين ده؟ أين جاء؟ ولذلك إخواني كم قلت مرارا وأكرر أن على من يتكلم أن يلتزم الشرع وهو يتكلم. النبي عليه الصلاة والسلام عندما منع عن العمرة في صلح الحديبية وهم بأن يرسل، أو مش هم، ده هو طلب فعلا من عمر بن الخطاب أن يكون رسوله إلى قريش، قال له روح اتفاوض معاهم، قال له لا ابعت عثمان بن عفان أحسن. تفتكر هو قال له ابعت عثمان بن عفان أحسن لأنه مرضي للكافرين ولا لأن له قوة تمنع الكافرين من أن يبتلعوه وأن يلتهموه؟ له قرايب جوه محدش هيقدر يدوس على طرف. شايف الموازين التي يتكلم بها المسلم؟ ولو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، يدخل في جوار المطعم بن عدي يعني في حمايته، مسألة قوة. إنما لو تتصور أنه أنا أريد خليفة يرضي عدوي، أريد خليفة يكون يطمئن عدوي، لا ده دي ما شوف هو أصلا واضحة. إذا العدو رضي بهذا بس هي دي العلامة يبقى ان الوضع ده يمكنه من انه يعرف يتصرف ويستمر. وديكوا شفتوا حجم الاموال التي ينفقه، ويقعد يفتت في الناس ويخلي الناس تتخانق ويعمل لهم مقالب ويطلع لهم شائعات ويطلع لهم لحد ما يتفتتوا 50 حاجة وتنتهي المسألة. وهذا ما فعلته المخابرات في كل أنحاء العالم. لهذا يا إخواني ليس هناك سبيل إلا أن الإنسان الذي يخشى الله يقول كل نفس بما كسبت رهينة، كل امرئ
بما كسب رهين، وأنا أخاف أن يسود وجهي يوم القيامة. فإذا ما خفت أن يسود وجهي يوم القيامة أمام ربي عز وجل، فإنني الآن فعلا، ودي حقيقة، إنه لابد من صفقة اليد، لابد من الاستمساك على الراية، لابد من بيعة لله عز وجل تجعل الإنسان خلاص لأنه على الصف الآن، وإلا إذا أفلتت هذه الفرصة لم تعد أبدا. اسمعوا كده، اسمعوا اللي أنا هقوله لكم. كان يا مكان يا سعد يا إكرام، حدوتة يعني. من 200 سنة كان في علماء، والعلماء هم اللي اجتمعوا، وبدلا من أن يتولى الأمر يومئذ عالم أو مسلم تقي ورع هو يخشى الله عز وجل، عالم صادق أو تقي صادق مؤمن يقيم المنهج الذي يؤمن به، راحوا العلماء اجتمعوا وجابوا واحد اللي هو ضابط، وولوه له محمد علي باشا، وولوه الحكم، وأتوا به ليكون يعني يصلح للحكم. قالوا لا، ما احنا عايزين حد أهل الدعوة والعمم والمشايخ خليهم كده عاليين أجلاء، وخلي هو ده يتولى الحكم. فكانت النتيجة أنه شردهم وفتتهم وضربهم وبعثرهم، وضرب القوة العسكرية اللي كانت موجودة المماليك، واستقل بالبلد وورثها وورثها لأبنائه ابنا بعد ابن، قرن ونصف من الزمان، 150 سنة. وأصبح العلماء الذين قاموا بالعمل العظيم ولهم أجرهم يا رب العالمين أيضا عليهم خطأ، ما أقدرش، الله أعلم، الله عز وجل هو الذي يحاسبهم عليهم، أنهم سلموا بصورة لا يضمن فيها الأمر، فكانت النتيجة أنه عمل مؤامرة عليهم هم نفسهم. فات 150 سنة، مش الناس بقى تتعظ خلاص بقى، لا، جم برضو علماء برضو من أهل الدين في سنة 52. ومن عجيب الأمر، وأنا لولا أن المسألة لا تزال مؤثرة في العصر المعاصر اللي احنا فيه، مش قادر يعني. أنا زمان بتكلم عن عمر مكرم، عن عبد العزيز الشرقاوي، خلاص مش عارف أجيب أسماء. إنما في سنة 52 يتكرر نفس المسألة، وإذا بنفس من قد تولى الأمور هو الذي ينصب المشانق ويفتح السجون مرة أخرى والتعذيب مرة أخرى، ويعيد فيها الذين اتخذوا هذا القرار ظنا منهم أنه الصواب في توقيت من التوقيتات. معقول بقى إن أرجع تاني أصنع الوقعة الثالثة بأنني أعيد مرة أخرى ابني وحفيدي وابن تاني أجيال تانية لنفس الذل والعار، وبرضه يطبخوا ويروحوا السجون بكرة، وده ابن الشهيد فلان وابن الشهيد فلان، علشان أعيد مرة أخرى أنني ملكني الله عز وجل بقدره. فأنا قلت لا، افتح إيدك وطير الحمام اللي في إيدك ده، لأنه أنت ما فيش داعي، أحسن في خطورة. أليس قال الله عز وجل، والحقيقة نفسي أرى لكم سورة الأعراف، يقول الله عز وجل، وكم كررت هذه الآية: عسى ربكم أن يهلك عدوكم، كويس، ويستخلفكم في الأرض، كويس، فينظر كيف تعملون. كذا مرة بني إسرائيل حصل معهم كده، أهلك الله لهم عدوهم فرعون، وبقى زي رائد على سرير طبي لنجعلك لمن خلفك آية. أهلك فرعون وولاهم الأمر، وإذا بهم يقولوا لا، احنا مش هنصبر على طعام واحد، مش ما ينفعش ناكل بس الأكل ده، في برضه مسألة. وبعدين على فكرة ده ممكن يعمل لنا إله كما لهم آلهة، لا احنا العجل ده الله يسجد للعجل،
طب بلاش العجل اللحم ودم، عملوا من الذهب والمجوهرات عجل جسد له خوار وسجدوا له حاجة. طب ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم، لا ده فيها ناس صعبين وجبارين ومش هيدخلها أبدا ما داموا فيها، فإن يخرجوا منها فإن داخلون. يا جماعة ده ربنا كتب عليكم أن تدخلوا، تفضلوا ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. والله ما احنا داخلين، استنى شوية ما ينفعش يا عم، روح اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. بس هنا ضرب عليهم التوهان يا جماعة، ضرب عليهم التيه، تاهوا، ربنا توههم 40 سنة يتيهون في الأرض. 40 سنة يتيهون في الأرض، لأنه مش عايز لأنه ربنا قال لهم عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم أنتم مكانهم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. فإذا بكلمة فينظر كيف تعملون بيعملوا فضايح. فهنا كتب عليهم التيه. لما خرجوا من التيه خرجوا عن طريق، سبحان الله، خرجوا عن طريق نفس القصة. تفضلوا يا جماعة، قتلوا لا مش مقاتلين، ما نقدر، لا طاقة لنا، ما نقدرش، لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. لكن الفرق كان في ايه بقى؟ الفرق كان ان وجدت القلة اللي هي قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله. هي دي الفئة الكتيبة ذات الصادقة ذات القلب الجسور الذي يعرف أقدار الله وشرع الله عز وجل. قال كده بوضوح، قال لا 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 لا، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة. مش هي ده سنن الإسلام؟ إنه ولقد نصركم الله وأنتم أذلة، يعني أنت أذلة وانتصرت، قليلة وانتصرت، خائفة وانتصرت. يبقى النصر مش بيأتي من وجود ناس عددهم كبير وآمنين وعددهم كبير ومستقرين لا، ده مقاييس شرعية. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم اقتصاديا وأيدكم بنصره عسكريا، آواكم أمنيا وأيدكم بنصره عسكريا ورزقكم من الطيبات اقتصاديا. مش تقول لي أصل أمنيا واقتصاديا وعسكريا عن وخايفين من كذا ومن كذا، ده هي الآية هي واضحة جدا. فآواكم أدي الأمن، وأيدكم بنصره أدي الناحية العسكرية، ورزقكم من الطيبات أدي الناحية الاقتصادية. وبعدين قال أفبنعمة الله يجحدون. يعني أنت للدرجة دي نعمة ربنا عليك مش شايفها بالتمكين المبين ده؟ يقول لك لا أنا خايف أتعصر. لا تتعصر إزاي؟ ربنا قال لك يمكن إذا خفت تتعصر لدرجة أنك تصبح عالة وعيلة فإن الله يغنيك من فضله إن شاء. ولذلك يعني سبحان الله، أنا ببص الآن لأهل غزة وببص لمصر. أنت عارف أن أهل غزة بيصنعوا الصواريخ في ورش تحت بير السلم، وأنت ما عندكش في مصر تصنيع صواريخ على انتوا عارف ان بيبقى في عرض عسكري، وريني الصواريخ اللي انت عاملها، وريني شغلك، وريني طاقتك، وبتعمل مناورات وبتعمل عرض وتوري عشان تشوف وقدرة التسديد وغيره. انا مش عايز اذكر بعض الفضائح التي حدثت في اخر المناورات العسكرية اللي يعني مش عايز اذكر في وصول الصاروخ منين الى فين، انما ليكن غزة المحاصرة، غزة اللي بتصنع لدرجة انه الاسرائيليين بيحاولوا يقطعوا الكهرباء عن غزة علشان لقوا ايه؟
عشان لقوا الغزاويين مش بيستخدموا الكهرباء في انه يتفرج على التلفزيون طبعا بنسبة ما، لا ده بيستخدمها في انه عنده آلة مكنة بتخرج خراط بيخرط صواريخ بتوصل الى عسقلان وتوصل لما بعد عسقلان ويطورها مش عارف 10 كيلو زيادة، يبقى كده اصبحت بلد ايه في المرمى وهكذا. ادي فمعقول انك ترى انه هؤلاء برغم ضعفهم واحتمالهم الحصار أصبحوا أقوى، ومع ذلك تقول لا أنا أريد أن أظل تحت الحصار. لو كان يمكن أن تحاصر مصر لحاصروها في السنة اللي فاتت دي. عارف لو حصروها السنة اللي فاتت دي، لو كانوا يقدروا يحاصروها كانوا يقولوا نحاصرها عشان الناس تخاف تقلق، إنما لم يحاصروها وهم بحاجة إلى أن يحاصروها. فما بالك لو قام فيها حكم هو والشعب معا، يعرف الناس أن هذا الحاكم هو الدماء التي تجري فيه مش منفصل بمصالح مختلفة عنهم. يومها ستكون أمة قائمة ناهضة على أقدامها. لذلك يا إخواني إحنا ليس عندنا المتسع شرعا إن إحنا نهدر. وبعدين أنا مش عايز نغتر، يعني قول اليمن عندهم عذر، قال لك والله احنا قبائل واصله عشان تعرف توفق بين القبائل، والجنوب الجنوب بيهدد بالانفصال والحوثيين في الشمال عندهم كذا. لكن انت ماذا عندك؟ اديك شايف رئيس تونس الذي بدأ ينقلب، لسه سخن لسه منتخب، لسه بيلسع، لسه بنار الفرن، ومع ذلك انظر كيف ينقلب ويقول كلام لاذع كالسم ويتراجع عن اختيار الشعب التونسي من أولها، عشان تعرف ان هذا المنهج هو منهج انه يدخل الناس في حالة من الصراع الرهيب في الداخل. نحن يا إخواني لا يمكن أن نبلغ هذه الدرجة من الغفلة، مش ممكن تبلغ الغفلة أن الله عز وجل ملكك أمرك في يدك فتقول له والله ما أنا مستلمه لأن الوقت ده مش مناسب يا رب. يا أخي ده قدر ربنا، هو أنت اللي بتحدد؟ الله عز وجل هو الذي يحدد لك تستلم ولا ما تستلمش. أنت تقول له لا والله يا رب ما أنا مستلم، أقسم بالله ما أنا مستلم. يا ابني استلم، يا حبيبي استلم، يا حبيبي هذا قدر الله لك، هذا أمر الله عليك، هذه فريضة مش اختيار. يقول لا مش مستلم. ليه مش مستلم؟ مش وقته. عشان كده كلمة ان احنا ندرك قبل ان تضيع اللحظة ويكتب التوهان انا ذكرتها من قبل، وانا ارجوك يا اخواني هتجدوا الحلقتين دول موجودين على مواقع النت وعلى الصفحات الفيسبوك اللي هي بالاسم وما الى ذلك، اللي هي بتتكلم عن كلمة الى كل اسلامي يريد ان يصدق الله، كلمة إلى كل إسلامي صادق. عارفين أنا قلت الكلام ده إمتى؟ والله ما أنا فاكر، باين كان شهر 6 ولا 5 ولا 4 اللي فات، من زمان قوي يعني، فات عليها أكتر، وكان لسه ما فيش ولا فكرة أساسا عن ترشيحات ولا عن غيره. سبحان الله، يعني كان لسه في البداية كنت أنادي أنفخ في الآخرين ليتخذوا القرار. فلو سمحتوا ارجعوا لها، كلمة إلى كل إسلامي صادق، إسلام يريد أن يصدق. وقلت هذا الكلام، قلت لا يمكن أبدا أن يملك الله الإنسان فالإنسان يقول لا. هنا بقى في بعض النقاط التي يجب أن ندركها وأن نستوعبها فعلا. من ضمنها مثلا مسألة إنه الخوف من القلاقل في الداخل. قلاقل ايه اللي في الداخل؟ قلاقل ايه اللي في الداخل؟ قلاقل الداخل احنا لما حصلت الانتخابات البرلمانية ووصلت الى هذه النسب المهولة، مجلس الشورى اللي انتهى ده الاسلاميين ناجحين فيه بنسبة اظن اذا لم تخن الذاكرة قريب من 80%، 79 وشوية، اكتر من اللي هم قالوه، 79 وشوية على حسب اللي انا شايفه، 79 يعني 3/4 وزيادة. ومع ذلك لأن الناس رأت أن الانتخابات جرت
بغير تزوير، حتى لو فيها حاجات كان يجب أن تكون أحسن ومش عارف، إنما من غير تزوير هناك قبول، حالة قبول بالنتيجة. النهاردة حتى في انتخابات رئاسة الجمهورية أقول لكم إنه القبول حتى الغير إسلامي بيزداد بصورة أنتوا حضراتكم شايفينه، وبالتالي لا يمكن أنت أمام مجتمع متهيئ أن يختار. مش ممكن أنت تأتي وتقول لا والله أنا سوف أخضع للسلطة الضاغطة علي بصورة أو بأخرى. تركيا، وده برضو مهم قوي، لأن زي ما ذكرت الجزائر وقلت لكم إنها بعيدة عن الموقع الخطر، وأفغانستان بعيدة عن موقع الخطر، والعراق بعيدة. أقول لكم الجزائر، أقول لكم تركيا كان من الممكن يعني، وده حصل، إنهم حبوا يعملوا حاجة زي إيه، مش بمزاجهم، هي حصلت كده توافقية، حاجة كده بيننا وبين بعض. فكان في الله يرحمه كان أرشد أربكان نجح، ونجحت معاه واحدة اسمها تشيلر دي خلاص دي مش إسلامية وأربكان إسلامي، عملوا تحالف مع بعض يعملوا حكومة، وقالوا لها أنت تاخدي سنة يا تشيلر وإحنا ناخد سنتين، وبعدين تاخدي السنة الأخيرة. خدت السنة بتاعتها وراحت مفجرة الموضوع في السنة الثانية علشان أربكان ما يحصلش حاجة، وأفسدت المسألة. لكن النهاردة لما استقر الأمر إنه أردوغان هو رئيس حكومة، هو وحزبه وفصيله، تجد استقرار، لأن واضح السلطة أصبحت محسومة وواضحة. احنا لا نستطيع أبدا إن احنا ندخل نفسنا في متاهة الشيطان وفي مغارة الشيطان وفي أحابيل الشيطان، ويبقى نقعد في الآخر نتفرج على التلفزيون كده ونقول يا ربي بيفكرونا في إيه. لما رئيس دولتنا مثلا قاعد مثلا، وده شيء طبيعي، لازم أي رئيس دولة هيجي هيقعد مع بتوع الأمريكان والإسرائيليين والإيرانيين والعرب والأفارقة والأوروبيين والمجوس وعبدة بوذا، زي ما الرسول عليه الصلاة والسلام كان بيعمل، يستقبل وفودا حتى من بلاد عباد الأوثان. تيجي بقى تلاقي مثلا واحد قاعد مع الرئيس الأمريكي قدام التلفزيون ولا وزير الخارجية، تقول يا ترى بيدبروا لنا إيه مع بعض؟ ولا تبص تقول الحمد لله الذي جعل من يتحدث باسمي مع أمريكا أو مع بلد كذا على الأقل أرجح أنه مؤتمن، لا يخون الله أو لا يخون أمته أو لا يخون أو لا يتمالأ. مش ممكن انك تسلم نفسك وتقعد تتفرج على التلفزيون بكرة وتقول يا ترى يا هل ترى ما هو دول اللي عملوا كذا وكذا وكذا. فيا إخواني المسألة واضحة، والحقيقة أننا في حاجة، بل في أمس الحاجة، إلى أن ندرك كيف نغتنم اللحظة ونغتنم الفرصة ونغتنم اغتناما مش بمزاجنا، ليس راجعا إلينا، وإنما هو إدراك للحظة. واعلموا أيها الإخوة أن العالم، ودي حقيقة خبر، ده مش كلامي، ده خبر، أن العالم اللي كنتوا بتبعتوا لنا بيها رسائل على المحمول إنها بتفخر بينا، تبعت يقول لك رئيس أمريكا ورئيس النرويج ورئيس مش عارف إيه بيقولوا نحن نتعلم من الشعب المصري وحضارة مصر وعظمة مصر. الأمريكان دول دلوقتي عارفين بيقولوا إيه ولا ما تعرفوش؟ بيكتبوا، ومع الأسف لا ينشر عندنا، ولا مع إنه بيكتب يوميا ولا بيتبعت على المحمول، بيقولوا الشعب المصري اللي اتضحك عليه وانتهت ثورته وانتهى وخلصت. نحن يا إخواني في السهم الأخير، وغدا نلقى الله عز وجل. ملكتكم إمكانية ما كنتم تزعمون طوال العمر أنكم تسعون إليه، وكنتوا بتقولوا شوف بقى، وانتوا عارفين ده النشيد ده كان أوشك يبقى النشيد الرسمي، يقول له في حماك ربنا في سبيل ديننا لا يروعنا الفنا فتولى نصرنا واهدنا إلى السنن.
ويقول له نحن عصبة الإله دينه لنا سنا فلنعش على هداه سادة أعزة أو نمت له فدا. ومع ذلك تأتي اللحظة فإذا بالإنسان يقول لا يا عم، لا ما ينفعش، هي فريضة ونحن ملتزمون بالسير طبقا لها. أيها الإخوة، في ختام هذا اللقاء الكريم، وأسأل الله أن يجمعنا على الخير والهدى، أنتم ترون ما ينزل بالمسجد الأقصى، وأنتم ترون ما ينزل بسوريا، وأنتم ترون بلادا أخرى تتعلق آمالها بمن أسرع إليه قدر الله فأغاثه وأنقذه. مصر قدر الله أسرع إليها واستقر أمرها، لكن سوريا تحتاجها، ولكن فلسطين تحتاجها، ولكن الدنيا فأمامنا